جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داء. اللهم اجعلها سنة خير وسعادة، ولا تريني في أهلي وأحبتي أي مكروه. سنة جديدة قد أتت، أسألك يا الله من خيرها وأعوذ بك من شرها. اللهم اجعلها فاتحة خير علي وعلى أهلي وأحبتي. اللهم اجعلها أجمل مما نتمنى، واكتب لي تغييرا للأفضل في بداية سنة جديدة. اللهم إني استودعتك نفسي وأهلي ومن أحب. اللهم اكتب لنا السعادة في العام الجديد. سنة جديدة لا نعلم خفاياها، ولكن نعلم أن الله خير مدبر، فاجعل القادم أجمل مما مضى يا الله. كل عام وأنتم بخير.